السيارة مبغاتش تنوض، راك حاب تعرف ال problème، la solution تاع ال problème alimentation tension trop faible، تبع معايا الفيديو نعطيك الحل. معانا l'Ibiza هذه اللي عيطنا مولاها، طاح en panne في الطريق، قلنا قلتها جيت نوض ما حبتش تنوض لي. دوك نسيو نوضوها مع بعض ونشوفوا ال problème كيفاش راهو يدير. ها كيما راكم تشوفوا ما حبتش تنوض، وكي نديرو سكانر تخرج لنا alimentation tension trop faible. تبعوا معايا الفيديو كل تشوفوا الحل تاع هذا ال problème. شكينا في la pompe، جينا نحينا la fiche نفيريفيو l'alimentation، هذا plus وهذا ال moins. درنا ال métrix، بعد ما درنا métrix باش نشوفوا ال courant لقينا بلي ال courant ما كانش. نجيبو ال schéma ونتبعو. جينا لهنا ال boîte fusible، فيريفينا les fusibles تاع la pompe لقيناهم ملاح. دوك نزيدو نفيريفيهم في ال schéma. هذا هما les fusibles اللي كنا نشوفو فيهم في la boîte، وهذا هو ال relais تاعهم. نجيو دوكا نتبعو ال relais اللي شفناه في ال schéma، هذا هو اللي راكم تشوفو فيه 643، هذا هو ال relais هذاك. ال problème لقيناه كي نحينا ال relais، ال relais لقيناه مليح، لقينا problème في السنين تاع ال relais ما كانوش يقيسو مليح، زيرناهم وعاودنا ركبنا ال relais. نروحو نشوفو les valeurs réelles. كي نجيو لهنا les valeurs ال tension borne 30 نلقاوها 12 فولت، بكري كانت 0 فولت. نسيو نوضو السيارة. نجيو دركا نحيو contact، نعاودو نديرو contact. بسم الله نضربو. كيما راكم تشوفوا السيارة نوض réglementaire. هذا هو ال défaut تاعنا. اي واحد صرالو المشكل هذا في l'Ibiza يروح يشوف les valeurs يلقى tension borne 30 zéro، يفيريفي ال relais، كي ترجع l'alimentation في ال relais تنوض السيارة.